بسم الله الرحمن الرحيم. يا لطيف يا خبير يا بصير يا زهير يا طهور يا شكور يا عفو يا غفور يا وهاب يا مسلم يا تواب يا أواب يا منتصر يا مدرك يا مفرق يا ناصر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا بارئ يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا كبير يا متكبر يا قادر يا مقتدر يا طاهر يا مطهر يا عالم يا حاكم يا ظاهر يا باطن يا وكيل يا كفيل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حكيم يا كريم يا حليم يا قريب يا حسيب يا بديع يا مجيب يا رقيب يا محمود يا معبود يا مبدي يا ودود يا مصور يا مفيد يا مدبر يا شديد يا مهيمن يا مهيمن يا عزيز يا خالق يا بارئ رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس. ما شاء الله وإن كره الناس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. حسبي الرب من المربوبين. حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي. حسبي من لم يزل حسبي. حسبي من كان وإذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فآتيه وإن كان قد آتيتني فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والرهاد اللهم إني أعوذ بك من العذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال